سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وانتم راكم تشوفوا في la vidéo تاع اليوم. La vidéo اليوم تاع اليوم راح تكون vlog تاع نهار الجمعه. كما كنا كملنا les examens blancs، الجمعة هذا ريحت فيه وما قريت ما درت والو. كما شفتوا في بداية الفيديو كنت نضت الصباح، حليت الطاقه، هويت البيت ورحت بروسيت سناني، غسلت وجهي وشربت لاتاي هذاك ليبتون. وهنا جيت نوريكم المشتريات اللي جابهم لي بابا من فرنسا. وقبل ما تكملوا la vidéo البنات، ما تنساوش ديروا لي j'aime و abonner و commentaire في la vidéo. وثاني رانا قريب نلحقوا 2K هنايا في يوتيوب، ديروا abonner باش نلحقوا 2K. وانستغرام نطلب منكم طلب صغير، هو روحوا الانستغرام ديروا لي abonner باش نلحقوا 1K فيه. Voilà البنات، كما راكم تشوفوا هنايا راني نوري لكم مشا كان جاب لي هذوك تاع sport و cosmétique، survêtement et tout. خليكم مع la vidéo تشوفوا هكا واش جاب لي. هذو تاع les Crocs. Bon، ال Crocs انايا ما جاتنيش، تسمى عطيتها لاختي وخليت هذو، قلت كي نشري Crocs جديدة نديرهم فيها. هنايا ال shampoing ultra doux بال après-shampoing تاعو، ثاني gel douche تاع Yves Rocher، stick Nivea. هذو الصوالح اللي مضاري تشوفوني نديرهم في les vidéos كاع يجيبهم لي بابا من فرنسا. هذه la crème hydratante تاع ال corps بزاف هايله. وهذا stick ثاني تاع نيفيا ريحته. لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا، فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنة. كما تعرفوا البنات، كي نقولوا الجمعة نقولوا الطعام. درنا طعام بالفول كنت ناكل فيه هنايا باللبن، وثاني كان كاين الدلاع، كليت شوية باللبن وشوية بالدلاع، ومن بعدها رحت ضربتها الرقده الاسطوريه. نضت حتى مور العصر، هكاك 5 وشي. جيت هنايا كنت نقرا الدرس تاع النسب والتبني والكفالة، قريته غير هكا شوية من عند بوسعادي وقريته من الملخص تاع شمس الدين و ça y est. ومن بعد رجعت هنايا رحت ندير ساندويتش، كنت قليت البطاطا ودرتها فيه، وثاني قطعت نص حبة بصل ودرت الدجاج تاع كانت زايد من العشاء تاع البارح، قطعته وقليتهم قاع في المقله، ودرت له مغرفه فرينه وبديت نزيد له الحليب بشوية حتى ولا كيما البيشاميل، جا بزاف بنين. ثاني كما راكم تعرفوا النهار راهو يطوال، تسمى رانا نجوعو. ومن بعد رحت كانت جواي 6 هكاك، رحت درت قاع المواد اللي تروحي ناقصه فيهم في الباك التجريبي والنقاط اللي ما خدمت فيهم، رحت كتبتهم قاع في ورقة باش نعرف شا درت. بعدها هنايا جيت لعبت شوية بال corde، صوتيت شويه. Voilà، هنايا هذه قبل العشاء كنا نديرو les crêpes باش نخلوهم لليل يقعدوا يبردوا وكاع. هنايا كانت اختي دير فيهم ماشي انايا، وانا كنت صورت فيها. Voilà البنات، تشوفوا كيفاش خرجوا لنا les crêpes. ومن بعد هنايا في الليل في العشاء، ماما كانت تدير في العشاء، انا جيت ندير هذه الشلاضه تاع الطرشي والطماطيش. هنا كنت نشوي في الطرشي فوق النار، وهنايا جيت نقشر وغسلته ثاني باش نخدم به الشلاضه. بغيت نقول لكم البنات، قولوا لي كيفاش جاكم الباك التجريبي، est-ce que ساهل ولا صعيب، خدمتو ما خدمتوش. قولوا لي الا بغيتو ثاني نحط لكم les sujets تاع الباك التجريبي تاعنا في القناة تاع التليجرام، ولا كش وحده نبعث لها في انستغرام، تخلي لي في les commentaires. وثاني كما قلت لكم في بداية الفيديو، نخلي لكم الانستغرام تاعي هنايا في الشاشة، روحوا ديروا لي abonner باش نلحقوا فيه 1K، وديروا abonner ثاني هنايا في القناة تاع اليوتيوب باش نلحقوا 2K. ما بقالناش، باقينا même pas 100 مشترك ونلحقوا 2K هنايا في يوتيوب. قولوا لي ثاني شاهي الخطة تاعكم في هذا الشهر تاع الباك اللي باقي شهر، même pas شهر، نقولوا 28 27 يوم هكاك، اش راكم رايحين ديروا فيه؟ وثاني شنو هما المصادر اللي راكم تعتمدوهم على التمارين؟ انا حد الان راني نحل غير في les bacs اللي فاتوا، مازال ما درتش تمارين خارجيه. قولوا لي نتوما شنو هما التمارين الخارجية اللي راكم تحلوا فيهم، ومن واش هي السلسلة اللي راكم تحلوا منها. قولوا لي في les commentaires باش نحل منهم انا ثاني. قالوا لي ذيك سلسلة عقبه بن نافع، مانيش عارف، قولوا لي شكون اللي حل منها وصابها مليحة باش نحل انا ثاني منها. Voilà البنات، نرجعوا la vidéo تاعنا. كما شفتوا قطعت كاع هذاك الطرشي، وزدت دوكا راني نقطع في الطوماطيش، ومن بعد نزيد نقطع البصل وندير لهم ال vinaigrette bien sûr، وتولي الشلاضه تاعنا واجدة. اعطوني رايكم في les commentaires على الفيديو تاع اليوم، قولوا لي est-ce que عجبكم، est-ce que ما عجبكمش، est-ce que نزيد لكم les vidéos، les routines، ولا نحبس؟ ما نحبس bien sûr. قولوا لي في les commentaires est-ce que نتوما نهار الجمعة اللي مور ال bac blanc قريتو ولا قعدتو ريحتو كيما انا ما قريتش. من بعد قلت خليني نروح ندير طله برك على الاسلاميه، قريت هذاك الدرس تاع النسب، قالوا généralement قالوا يحبسوا فماك، مانيش عارف، بالك نزيد نكمل دوك زوج دروس ولا اللي بقاو، ما على باليش. الى لحقتوا في هذه الدقيقة من la vidéo، خلوا لي j'aime في la vidéo وخلوا لي commentaire ثاني باش تطلع عنا la vidéo وتكبر العائلة تاعنا، وثاني بارطاجوا la vidéo مع صحاباتكم يجوا يشوفوا les vidéos تاوعي. بغيت ثاني نقول لكم خلوا لي اسئلة هنايا في les commentaires تاع هذا la vidéo، نجاوبكم عليها في فيديو وحده، نجاوب فيه غير على الاسئلة تاع المتابعين. خلوهم لي في les commentaires ولا في انستغرام في ال privé، كتبوا لي كاش راكم باغيين وانا نجاوبكم في فيديو في يوتيوب. voilà، كيما شفتوا هنايا راني نقطع في البصل، راني قريب نكمل الشلاضه. والعشاء كنا درنا قلينا بطاطا وثاني قلينا الحوت، وهذا مكان. هنايا كانوا ما طلقوناش الماء، كنا نقارعوا العين من تجي باش ندوشو. كنت حندوش الصباح، ندير لكم هذيك la routine تاع الدوش ونحكي لكم على les produits. بعد ما كانت جات العين، كانت جات في الليل. جيت هنايا غسلت لماعن، غسلت السلة تاع الماعن غسلتها، وغسلت هذيك البلاصة اللي كنا حاطين فيها السلة تاع الماعن، نقيت كلش بالايزيس ولا جافيل، مسحت كلش بالرغاوي. ثاني غسلت الفرن ورغونتو مليح كيما قلينا السردين وكاع، كم تعرفوا الزيت كي تبدا تطرش. مهم فحفحت الدنيا كاع بالماء ولا جافيل والايزيس، ومن بعد في التالي كي كملت كاع رحت تدوشت، درت ديك التدويشه الاسطورية تاع قعدت ساعة salle de bain وانايا ندوش كيما راكم تشوفوا فيديو. هنايا كنت كملت غسلت السلة تاع الماعن وغسلت هذا l'évier، رحت غسلت الماعن. هنايا كنت نشلل فيهم ونرجعهم في السله. كملت رحت شديت نقيت كاع هذاك الفورنو من ديك الزيت اللي كانت فيه. ما وريتلكمش هكا بالتفصيل كيفاش نقيتو كاع، parce que على جال يدي تبان. تسما كنت مهبطه هذيك التريكو هكاك ونغسل، تسما كنت نديرونجي. كي حبست la vidéo عاودت كاع حكيتو مليح très bien، وغسلت هذوك تاع الفرن ومسحته كاع، عاودت نقيتو مليح ما حبست la vidéo. هنايا كما كنتم تشوفوا يدي كانت مديرونجيتني هكا كاع تشمخ التريكو هذاك. voilà كيما راكم تشوفوا في la vidéo. كي كملت غسلت الماعن جيت باش ندوش، غسلت بهذا الشامبوان après-shampoing تاع Ultra Doux كيما راكم تشوفوا les vidéos مضاري نغسل بيهم. وثاني هذا الماسك تاع biphase بزاف مليح ويرطب الشعر. وثاني هذا الصابون تاع Diadermine تاع ال corps وال visage. وثاني هذا gel douche تاع Yves Rocher، gel nettoyant تاع CeraVe، هذيك la crème hydratante تاع Dexeryl، Nivea stick Nivea، Bioderma هذا تاع زيت الجليسيرين والتبريمه. وهذو تاع السنان ثاني نقيت بهم سناني، وبعد نغسل بال dentifrice وال parfum. وهنايا تكون كملت la vidéo تاعنا تاع اليوم. ما تنساوش تخلوا لي j'aime و abonner و commentaire وتقولوا لي رايكم في les commentaires على la vidéo تاع اليوم. وكما قلت لكم ما تنساوش تخلوا لي اسئلة تاعكم في la vidéo هذه في les commentaires باش نجاوبكم عليهم في فيديو الجاي ان شاء الله. ومع السلامة، نلتقي في الفيديو الجاي ان شاء الله.